السلام عليكم. دونك نديرو لا سويت تاع لا سيونس 2 اللي هي لا سيونس 3. سي لو موفمون اوسيلاتوار ا ان دوغري دو ليبرتي. دونك نبداو في لا سويت. نهزو ليكزامبل نيميرو 2. سي لو بوندول سامبل. داكور، نشوفو هاد لو بوندول، نشوفو هاد لو سيستيم. هذا بوندول سامبل ان بوان ماتيريال دو ماس ام. انا قاعد نقرا في لي دوني. داكور، انا قاعد نقرا في لي دوني. Un point matériel de masse M. On a un fil inextensible de longueur L. واش معناتها inextensible؟ La longueur L est constante, c'est-à-dire كي يتحرك هذا le pendule, la longueur est toujours constante, ما تتبدلش. Pas de frottement. D'accord. حنا l'objectif تاعنا واش هو encore une fois, c'est de trouver l'équation différentielle de mouvement. صح. دوكا si on imagine هذا le pendule كيفاش قاعد يتحرك. Donc, initialement, في البوزيسيون d'équilibre, le pendule كان كيما هكا. D'accord. Après, le pendule, جبدناه on écarte de sa position d'équilibre une masse ou un point matériel de masse M. écartينا هاد le pendule. Donc, دار ومن بعد ولا في هاد la position. كي نطلقوه دوكا on relâche هاد la masse sans vitesse initiale. واش راح يبدا يصرى؟ لو بوندول راح يبدا يدور، يعاود يولي في هاد لا بوزيسيون، يزيد يعاود يولي، دونك يبقى يدير الي روتور اوتور دو لا بوزيسيون ديكيليبر. صح. حابين دوكا نعرفو لو تيب دو موفمون. ليبر امورتي، ليبر نو امورتي، فورسي امورتي. قالنا با دو فروتمون، ما عندناش امورتيسور، ما عندناش اون فورس اكستيريور. automatiquement واش هو لو تيب تاع لو موفمون؟ سي ان موفمون اوسيلاتوار libre non amorti. libre parce que ما كانش فورس اكستيريور، non amorti parce que ما كانش لي زامورتيسور وما كانش لي فروتمون، نيجليجيناهم. داكور. حنا نحوسو نجبدو ليكواسيون ديفيرونسيال دو موفمون. دونك نابليكيو لا ميثود تاع لاغرانج اللي تقول le Lagrangien est égal à l'énergie cinétique moins l'énergie potentielle. Après, dériver le Lagrangien de cette façon, dl sur d quelque chose moins dl sur d quelque chose est égal à 0. دركا ما على بالناش اسكو quelque chose هذه مازال ما نعرفوهاش واش هي. Donc quelque chose هذه c'est la coordonnée généralisée. Donc لازم نلقاو l'énergie cinétique, l'énergie potentielle, les coordonnées généralisées ou les forces conservatives, les bases de la méthode de Lagrange. D'accord. باش ندرسوا le système, on a besoin باش repérer la position de la masse M à chaque instant T. D'accord. Donc, هذا هو le pendule. يا كيما هكا. هذا le pendule en phase de mouvement x, y, vecteur unitaire i, vecteur unitaire j. كي نحب انا ندرس لو سيستيم دونك خاصنا موفمون، خاصنا روبير، خاصنا دي كوردوني. صح. نقولوا باللي لوريجين تاع الروبير هو او، يخي قلنا ندرسو توجور بارابور ان بوين فيكس. دونك او راهو هنا فيكس مش قاعد يتحرك، دونك ليتود نقدروا نيفيكتيوها نورمال. صح. نديرو باش هذا لو بوين ام، دونك هذا هو لو فيكتور دو بوزيسيون تاعنا. واش راح نديرو له؟ راح نديرو له بروجيكسيون، projection suivant x, projection suivant y. Donc OM de t, le vecteur de position يساوي x de t i على بلس هنا باسكو هاو الاكس كيفاش رايح، وكي نديرو لا بروجيكسيون تاع هاد لو فيكتور يجي هكا. دونك بلس x de t i moins y de t j. علاه موان باسكو شوف كي نديرو لا بروجيكسيون تاع هاد لو فيكتور يجينا موريونتي فير لو با، و لو فيكتور يونيتير جي راهو موريونتي الفوق. دونك موا ريماركيو باللي هاد لو فيكتور دو بوزيسيون كتبناه بدو كوردوني. دونك اسكو لو سيستيم هذا راهو ا 1 دوغري دو ليبرتي ou bien اسكو راهو ا 2 دوغري دو ليبرتي ou bien نقدروا نقصوا في لو نومبر دو كوردوني ولينا ان سيستيم ا 1 دوغري دو ليبرتي. نشوفوا
كي نجيو نشوفو في الرسم على بالنا باللي هاد لو بوندول كي نجبدوه كي نيكارتيوه راح يصنع لنا زاويه مع الفيرتيكال سميناها في. دونك في راح تجي منا المن وراح تجي منا المن، هنا تاني يكون عندنا في. داكوغ، اسكو كاينه علاقه ما بين اكس و ايغريك وفي؟ دونك يا اخي متفاهمين باللي حنا نحوسوا على هاد لا كونتيتي اللي هي اكس ونحوسوا على هاد لا كونتيتي اللي هي ايغريك. لو كان نديروا لا بروجيكسيون واش نشوفوا؟ هذا مثلث قائم وهذا هنا مثلث قائم. نعاودو نرسموه باش يولي بلو كلير. هنا هاو لو بوندول تاعنا، هاي لا ماس تاعنا، هذه في وهذه في. هذه لا كونتيتي اكس اللي هي هنا بعد، وهذه لا كونتيتي ايغريك اللي هي من بعد. هنا مثلث قائم وهنا مثلث قائم. كي نجي نشوفوا لي كونتيتي اكس و ايغريك وفي، واش هي العلاقه ما بيناتهم؟ نرماركيو بيان باللي اكس يساوي ال طول الوتر تاعنا ال سينوس في، ونشوفو تاني باللي ايغريك يساوي ال كوسينوس في، ونشوفو تاني باللي كون نديرو اكس او كاري بلس ايغريك او كاري راح تخرج لنا ال او كاري. اوتوماتيكمون قداه النومبر دو كوردوني 2، وهذه تسمى اون كونترينت اللي هي ريلاسيون ماتيماتيك. لو نومبر تاعها هو 1. لو كان نديرو 2 موان 1 نومبر دو كوردوني موان لو نومبر دو كونترينت est égal à 1 اللي هو لو نومبر دو دوغري دو ليبرتي. دونك نقدروا نوصفوا هذا لو سيستيم، نقدروا نروبيريو لا بوزيسيون تاع لا ماس ام à l'aide d'une seule coordonnée اللي هي لا coordonnée généralisée اللي هي dans ce cas c'est phi de t. D'accord. Donc l'étape الاولى سي نجبدنا لو تيب تاع الموفمون هو ليبر نون امورتي. داكور. ليتاب الثانيه جبدنا لا كوردوني جينيراليزي اللي هي في دو تي. او بدينا جبدنا لا باز الاولى تاع لا ميثود دو لاغرانج. دوكا نشوفوا لي فورس كونسيرفاتيف. واش هما لي فورس كونسيرفاتيف اللي نعرفهم؟ سوا بي لو بوا ولا فورس دو رابيل دو روسور. هنا الروسور ما عندناش دونك تبقى لنا غير بي. داكور. Lagrange est égal à l'énergie cinétique moins l'énergie potentielle. Donc, l'expression de l'énergie cinétique pour un poids matériel où tout ça est 1 demi mv au carré, tel que v est la dérivée du vecteur de position. D'accord. نجيو لهنا ونعاودو نكتبو le vecteur de position. يخي لقيناه دركا باللي OM est égal à x de ti moins y de t j اللي هي L cosinus de phi de t i moins L pardon c'est le cosinus يجي بالsinus le x يجي بالsinus و y يجي بالcosinus. Donc c'est L sinus phi de t i moins L cosinus phi de t j. Nous كان dériver le vecteur de position راح نديريفي L sinus phi par rapport à t. نديرو un petit rappel. f de x est égal à sinus x. كي كنا نكتبو بكري f فتحة ل x f prime de x واش كنا نقصدو بها؟ كنا نقصدو df sur dx. كي نشتقو سينوس اكس بالنسبه لاكس واش يعطينا؟ يعطينا كوسينوس اكس. بصح لو كان نقول لك باللي اكس هذه راهي اون فونكسيون دو ايغريك، دونك اكس راهي فونكسيون دو ايغريك ديبون دو ايغريك، وراح نشتق دي سينوس اكس بالنسبه دي ايغريك اسكو تعطيك كوسينوس اكس. خمم مليح، اف لي اكس تساوي سينوس اكس، لو كان نشتقها بالنسبه لاكس تعطينا كوسينوس اكس. بصح اكس هذه راهي ديبون من ايغريك وانا حاب نشتق سينوس اكس بالنسبه لايغريك، اسكو تمثل لنا كوسينوس اكس؟ لا ريبونس سي نو. كاين واحد القاعده يسميها تشين رول ولا لا ريغل دو لا شين. واش نديرو؟ تبع معايا مليح. عندنا في ديبون دو تي ورايحين حنا نشتقو دي
sur dt تاع سينوس في دو تي. كيفاش نشتقو هذه؟ يا اخي سينوس ديبوندي من في ما ديبونديش من تي، بصح في هي اللي ديبوندي من تي. دونك واش نديرو؟ نخليو دي سور دي تي تاعنا نورمال. واش نديرو؟ نضربو في الديفيرونسيال تاع في ونقسم دي في على دي في، خي ما درنا والو. نكملو ليكسبرسيون تاعنا نورمال سينوس في دو تي. واش نرماركيو؟ لو كان ندير انا دي هذا منا كامل دي سينوس في على دي في. دونك نعاودو برك، نحوس انا نهز دي ونهز دي في ونهز سينوس في. واش تولي لنا؟ تولي لنا دي سور دي في على فوا سينوس في. داكور. وتبقى لنا لوطر كونتيتي واش هي؟ دي في دو تي سور دي تي. هذا واش يعطينا؟ راني قاعد نشتق في سينوس في بالنسبه لفي، اوتوماتيكمون واش راه يعطيني؟ هيعطيني كوسينوس في دو تي نورمال. وهذه نابليكيو لا لوا دو نيوتن. واش راح تولينا؟ تولينا في بوان دو تي. دونك كي راح نشتق حنا، كي راح نشتقو لو فيكتور دو بوزيسيون او ام اللي يساوي ال سين في اي موان ال كوس في جي، كي نشتقوه بالنسبه لتي واش يعطينا؟ دي او ام سور دي تي. راح نشتقو هاد لا كونتيتي كامله بالنسبه لتي اللي راح تعطينا لو فيكتور فيتاس. واش راح تعطينا؟ ال فوا في بوان كوسينوس في دو تي اي. و لا ديريفي تاع الكوسينوس واش راح تعطينا؟ موان سينوس زيد تعطينا بلوس ال في بوان سينوس في جي. وهذا هو لو فيكتور فيتاس تاعنا. دونك قلنا راح نشتقو حنا سينوس في بالنسبه لتي، بصح سينوس ما فيهش تي، فيه في، والفي متعلقه بتي. دونك نابليكيو لا راغل دو لاشين، نضربو في الديفيرونسيال ونقسمو على الديفيرونسيال ونبدلو برك كيفاش نقولوا لومبلاسمون برك تاع لي ديفيرونسيال. نشتقو السينوس بالنسبه لدي في ونشتقو دي في بالنسبه لتي، وتخرج لنا ليكسبرسيون تاع الفيكتور فيتاس. الوغ لو فيكتور فيتاس قدا يساوي ال في بوان باردون سي في ماشي تيتا، في بوان كوسينوس في دو تي اي بلوس ال في بوان دو تي، كلش دو تي، في بوان دو تي سينوس في دو تي جي. هذا سي لو فيكتور فيتاس. وحنا نحوسو على لينيرجي سينيتيك اللي تساوي 1 دومي ام في او كاري. في او كاري لو كان ندير انا في فوا في واش يعطينا؟ سي في او كاري. دونك سي لو موديول او كاري. لو موديول واش يساوي سي لا راسين باردون سي لا راسين كاري تاع المركبه الاولى اللي هي هذه سويفون اي زائد المركبه الثانيه سويفون جي بيان سور او كاري او كاري. المركبه الاولى او كاري واش تعطينا؟ تعطينا ال او كاري في بوان او كاري كوسينوس او كاري في. ولا دوزيام كونتيتي واش تعطينا؟ تعطينا ال او كاري في بوان او كاري سينوس او كاري في مع لا بويسونس 2. دونك لا راسين تروح مع البويسونس 2. نرماركيو بلي نقدروا نجبدوا ال او كاري في بوان او كاري من واش راح يبقى لنا؟ تبقى لنا ال او كاري في بوان او كاري مضروبه في كوس كاري بلس سين كاري، كوس في سين كاري. هاد لا كونتيتي قدا تساوي واحد ريلاسيون تريغونوميتريك. دونك فينالمون في او كاري واش يساوي ال او كاري في بوان او كاري. داكور. ولا بعباره واحده اخرى في برك وحدها تساوي ال في بوان. وهذه راح نتلاقاو بها بزاف هذا الموديل.
صح. كنا قادرين ما نشقيوش رواحنا ونديروا الخدمه هذه كامل وما نخيروش لو روبير كارتيزيان، مي نخيروا لو روبير بولار. لو كان نخيروا لو روبير بولار جينا تري فاسيل. هذا بوندول سامبل. الروبير بولار كيفاش يجي؟ خير روبير بولار فيه زوج مركبات اورو و تيتا. هذا لو فيكتور دو بوزيسيون. اورو كيفاش يجي؟ هو الامتداد تاع الفيكتور دو بوزيسيون اورو، و او تيتا يجي بيربونديكولار عليه في الاتجاه تاع الموفمون او تيتا، وهذه الزاويه في. داكور. لو فيكتور دو بوزيسيون كيفاش يتكتب؟ او ام دو تي يساوي رو اورو. رو هو الطول تاع لو فيكتور دو بوزيسيون اللي هو كونستون اللي هو ال مضروب في اورو. دي او ام سور دي تي واش يساوي؟ ال سي اون كونستانت، خرجوها خارج الديريفي تولي لنا دي اورو بالنسبه لدي تي. و اورو متعلق بالزاويه ماهوش متعلق بالزمن، بصح الزاويه متعلقه بالزمن. اوتوماتيكمون نعاودو نديرو تشين رول تعطينا ال فوا دي سور دي تي مضروبه في دي في على دي في مضروبه في واش؟ مضروبه في اورو. على بالنا باللي دي في سور دي تي تعطينا في بوان، دونك ال في بوان، ولا ديريفي تاع اورو بالنسبه لدي في واش يعطينا؟ يعطينا او تيتا، وهذا هو لو فيكتور فيتاس رابيدمون. دونك لو كان نحبوا نديرو في او كاري واش راح يخرج لنا؟ ال او كاري في بوان او كاري و او تيتا فوا او تيتا يتيغال 1 باسكو فيكتور يونيتير الموديل تاعو يتيغال 1، دونك تبقى لنا في او كاري رابيدمون. اي دونك فيكتور فيتاس اونكور اون فوا واش يساوي؟ ال في بوان، وهذه شفاو عليها باسكو راح نحتاجوها بزاف. درك حنا واش درنا الفيكتور فيتاس وجبدنا لا فيتاس على باش نجبدوا لينيرجي سينيتيك اللي تساوي 1 دومي ام في في او كاري، دونك ال او كاري في بوان او كاري. جبدنا البارتي الاولى تاع لاغرانجيان. البارتي الثانيه سي لينيرجي بوتونسيال. لينيرجي بوتونسيال قلنا تتلخص غير في لينيرجي بوتونسيال غرافيتاسيونيل باسكو ما عندناش غسور. دونك لينيرجي بوتونسيال غرافيتاسيونيل انا نشتي نجبدها من لا فورمول تاع الانتيغرال. قلنا بلي لا سوليسيون فيزيك تاع اون فورس كونسيرفاتيف كونسيست ا اكريغ P est égal à moins nabla un scalaire اللي هو EPP، وكم نابلا داخل على سكالير واش يعطينا؟ موان غراد، موان ان غراديون تاع هاد لو سكالير، والغراديون هو عباره عن اوبيراتور ديريفي. داكور. نحبوا دوكا نديروا لا بروجيكسيون تاع بي، نجبدوا ليكسبرسيون تاع بي واش هي؟ لو موديول تاع بي هو ام جي. كي نديروا لا بروجيكسيون فيكتوريال تاع بي في هاد الروبير واش عندنا؟ بي راهو موريونتي فير لو با، جي فيكتور يونيتير راهو مديريجي الفوق. دونك واش راح يجينا؟ راح يجينا موان ام جي جي. هذه ليكسبرسيون ولا لا بروجيكسيون تاع بي في هذا الروبير. علاه سويفون جي برك؟ باسكو البي ما يهبطش هكا، يهبط توجور قد موريونتي فير لو با. ايت ايغالا واش؟ موان قلنا الجراد هو اوبيراتور ديريفي. اوبيراتور ديريفي الجراد هذا واش راح يكون؟ راح تكون عنده سويفون اكس وسويفون زد وسويفون يغريك. اسكو عندنا ان ديبلاسمون سويفون اكس؟ نو. نهضر لك في لاوتور يخي بي توجور موريونتي فير لو با. يخي الارتفاع راه متعلق غير بايغراك. الارتفاع تاع هاد لاماس يخي متعلق غير بايغراك، ماهوش متعلق باكس وماهوش متعلق بزد. هذه لا ريمارك الاولى. لا ريمارك الثانيه عندنا فيكتور يساوي فيكتور، دونك اسونسيالمون لازم يكون هاد لو فيكتور تاع لا بارتي الثانيه لازم يكون غير سويفون جي. اوتوماتيكمون مادام راح يكون سويفون جي معناتها مركبه سويفون اكس ايغال زيرو، مركبه سويفون زد ايغال زيرو، دونك تبقى لنا غير ايغراك. و موان غراد او بي بي دون سو كا واش راه يعطينا دي او بي بي على دي ايغراك سويفون لو فيكتور يونيتير جي. لو كان دركا نحيو الناقص هذا منا ونحيو الناقص هذا منا ونضرب في فيكتور منا جي نضرب في فيكتور جي منا، دونك هذا ثاني يروح وهذا يروح، تبقى لنا بلي ام جي ايت ايغال دي او بي بي على دي ايغراك. نطلعوا الديفيرونسيال هذاك الفوق تولي لنا ام جي دي ايغراك est égal à d e p p.
انا واش قاعد نحوس على الاو بي بي وعندي دي او بي بي. دونك واش راح ندير لانتيغرال. داكور. كي نجي انا دركا نانتيغري حنا نانتيغري ام جي لانتيغرال تاع دي ايكغيك ولانتيغرال تاع دي او بي بي راح يعطينا او بي بي. كي نانتيغري انا ايكغيك سي كوا لي بورن تاع الانتيغرال. لي بورن تاع الانتيغرال هنا عندنا بوزيسيون انيسيال وهنا عندنا بوزيسيون فينال. بوزيسيون انيسيال بوندول انيسيالمون كان هنا عندنا فيكتور يونيتير اي وهنا جي وهنا لو او سي زيرو. طول تاع هاد الفيل قداه خي ال اوتوماتيكمون لا بوزيسيون هادي تاع لا ماس قداه راح تجينا موان ال. علاه موان باسكو لو روبير راهو موريونتي الفوق صح. كي يتحرك البوندول يولي في هاد بلاصه بزاويه في. كي نديرو لا بروجيكسيون على ايكغيك ونحوس على لا كونتيتي هادي قداه نلقى مثلث قائم هنا والوتر تاعو ال والزاويه تاعو في. اوتوماتيكمون لا كونتيتي هادي قداه تساوي سي موان ال كوسينوس في. كوسينوس باسكو المجاور، الموان باسكو لو روبير راهو موريونتي الفوق. منا نبداو الحساب. دونك كي نجيو نديرو الانتيغرال هنا لي بورن تاع الانتيغرال تاعنا هما ام جي نكاملو ايكغيك لا بوزيسيون انيسيال تاعو سي موان ال حتى الموان ال كوسينوس في تساوي او بي بي. فينالمون قداه لو بي بي تاعنا حتعطينا موان ام جي ال كوسينوس في بلس ام جي ال est égal à او بي بي. هنا نديرو رومارك نروماركيو بلي هذه راهي اون كونستانت ياخ. وحنا رايحين نديرو كي نكتبوا لاغرانجيان واش رايحين نديرو لا ديريفي سي دي سور دي تي دي ال على دي في بوين ايتترا ايتترا ايتترا. دونك رايحين نشتقوا بالنسبه لتي ونشتقوا بالنسبه لفي بوين. كون رايحين نشتقوا لا كونستانت هذه واش راح يصرى لها؟ راح تروح بزيرو. دونك نتيريو واحد لا رومارك نقدروا نقولوا باللي اون بو توجور négliger les constantes من l'expression تاع لاغرانجيان. تبعوا مليح سي لو لاغرانجيان سي L est égal à énergie cinétique moins énergie potentielle. اذا كان لقينا دي كونستانت في هاد l'expression نقدروا نيجليجيهم او بيان نحيهم كاريمون باسكو رانا رايحين نشتقوا من بعد اوتوماتيكمون راح يروحوا في كل الاحوال. دونك لينيرجي بوتونسيال غرافيتاسيونيل راح تتلخص في هاد لا كونتيتي اللي هي موان ام جي ال كوسينوس في. داكور. دركا نكتبوا لو لاغرانجيان توتال تاع هاد لو سيستيم. ال واش يساوي ان دومي ام ال او كاري في بوين او كاري سي لينيرجي سينيتيك موان تعطينا بلس ام جي ال كوسينوس في. كوم سي ان موفمون libre non amorti à 1 degré de liberté. Donc واش نكتبو d sur dt تاع dl بالنسبة ل d في point moins dl على d في est égal à 0. نشتقو لاغرانجيان بالنسبة لفي point واش يعطينا؟ الزوج يهبط تبقى لنا ام ال كاري في point ونزيدو نشتقوه بالنسبة ل t يعطينا ام ال او كاري في 2 point. نكتبوا الناقص تاع القانون هذا او هنا نفتحوا قوس كبير نشتق لاغرانجيان بالنسبه لفي. كي نشتقوا بالنسبه لفي واش يعطينا؟ كوسينوس في بالنسبه لفي واش يعطيك موان سينوس. دونك موان ام جي ال سينوس في نقفل قوس ايت ايغال 0. نفرزوا شويه الحاله هذه هنا ونقسموا على ام ال كاري واش تعطينا في 2 بوين بلس ام كي نقسم على ام ويروح والال كي نقسموا على ال كاري يروح من الفوق ويبقى من تحت. دونك واش يبقى لنا بلس جي سور ال سينوس في. نديروا له ديفلوبمون ليميتي يعطينا في باسكو رانا ندرسوا في لي سيستيم ا فيبل امبليتود ولا اونغل فابل. دونك تعطينا في ايت ايغال 0. نرماركيو بلي هذه كونتيتي اي ستريكتومون سوبيريور ا 0. دونك عندنا لو دروا نكتبوا اوميغا 0 او كاري ايت ايغال G sur L. Et donc, on a une équation, c'est un mouvement harmonique simple, qui est phi point
في 2 بوان بلس اوميغا 0 او كاري في est égal à 0 والموفمون هنا تاني راح يكون سينوزويدال ويبقى توجور يوصي هاد لو بوندول يبقى توجور يدير لو الي روتور تاعو وجامي راح يحبس باسكو ما عندناش فروتمون خلاص. دونك نورمالمون كملنا ليتود تاع لو بوندول سامبل. دونك نقدروا جوست نديرو موديفيكاسيون برك باش نكملوا ليتود تاع البوندول. دونك سوبوزيو برك معايا لو كان في هذا البوندول هذا نركبوا له ان روسور ا ليكيليبر ولا باردون ها هنا ان انكاسترومون ولا حيط سميه كيما حبيت. هذا روسور وهذا لو بوندول نعلقوه ديريكتومون بعد في لاماس ناتاشيو لاماس مع ليكستريميتي ليبر تاع الروسور. داكور هذه لونغور ال. الا كان البوندول هذا تحرك رجع في هاد لا بوزيسيون كي نجيو نشوفو الروسور فريمون مش راح يكون ديبلاسمون تاعو لينيير راح يكون بلوز او موان سي اون روتاسيون. دونك على بالنا باللي لا لوا دو اوك واش تقول لنا باللي اذا كان لو ديبلاسمون تاع لو روسور صغير بزاف تولي عندنا ريلاسيون لينيير ما بين ديبلاسمون و فورس دو رابيل اللي هي موان كا اكس. بصح دون سو كا قاعدين نشوفوا باللي البوندولو قاعد يدير في روتاسيون ماهوش قاعد يتحرك قد مش كيما سيستم ماس بلس روسور. هنا تدخل لامبورطونس تاع كي نقولوا دي زوسياسيون ا فيبل امبليتود ولا فيبل اونغل. كي قاعدين نديروا حنا سينوس في ايتيغال بالتقريب في باسكو راهو في هذا طون فير زيرو راهو صغير بزاف اوتوماتيكمون مادام في طون فير زيرو هاد لا روتاسيون راح تكون بريسك طون كون نديروا مثلث قائم كيما هكا لا روتاسيون راح تكون بريسك زعما هاد تساوي هاد لا كونتيتي. دونك هاد لا كونتيتي ولا طول القوس اللي ديبلاصا به طول القوس اصلا بعد يساوي ال في وبيان يساوي ال سينوس في بالتقريب يعطينا ال في بعد كي نديروا الديفلوبمون دو تايلور. دونك لو كان نحب انا دوكا نجبد لينيرجي بوتونسيال الاستيك تاع لو روسور واش تساوي ان دومي كا كونستون دو ريدور تاعو في لو ديبلاسمون توتال او كاري دار الونغاسيون نكتبو بلس بقداه نشوفوا المثلث القائم هذا نحوسوا على الطول هذا قداه يساوي سي ال سينوس في الوتر والمقابل تاع في سي ال سينوس في. دونك بالتقريب واش راه يعطينا يعطينا ان دومي كا ال في او كاري وهذه لينيرجي بوتونسيال الاستيك تاع لو روسور اذا كان موديفينا السيستم. دونك جيسبر تكونوا فهمتوا لو موفمون تاع لو بوندول سامبل. سي هذه سي لا فين تاع لا سيونس 2 ou bien la séance 3 سي لا سويت تاع لا سيونس 2. اذا كان عندكم دي كيستيون بوزيهم خليهم في لي كومونتير ولا بعثوا لي في الايميل ولا كونتاكتوني سور فيسبوك. اذا كان ما فهمتوش سيو عاودوا لا فيديو 2 ولا 3 فوا او فيديو تقدر تبوزيها وتعاودها على قد ما حبيت. Et donc normalement خلصنا هاد لا سيونس et merci pour votre attention.